رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. رحمة سيقت إلينا من سماوات علا، وبها نحن ارتقينا وصعدنا للعلا. وبها صار الفقير له حلم وهوى، وبها فرح الضعيف وتغنى وارتوى. وبها صار الفقير له حلم وبها فرح الضعيف وتغنى وارتوى. وبها أسند ظهرا لكبير إن هوى، وبها